سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي. صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم مرتاحين. درت هنا tartelettes بالتفاح، عملتهم ب la pâte pâtissière، ومن بعديك normal طيبت la pâte ومن بعد حطيت la pâte pâtissière، ومن بعد التفاح هذاك البنات قصيته normal وحطيته غير من الفوق في ال cuisinière، غير من الفوق برك. السكر الاسمر لازم و c'est bon. هذه الكراتا تاعنا درتو purée لانه فمي ضرني خلاها البنات. ان شاء الله نرتاح وربي يشفي جميع المرضى ان شاء الله. الكراتا تاعنا درت لتحت purée normal، درت له فروماج، درت له الملح، فلفل اكحل كما على بالكم، شوية زبدة بركة، وخدمته والحليب. خدمت ال purée تاعي عادي جدا. درت الطبقة التحتانيه ومن بعد درت دجاج، نص صدر تاع دجاج، توبلتو normal، بدرت له crème fraîche عادي جدا. هذه هي البنات. درت طبقه ومن بعد اللحم ومن بعد طبقه تاع البطاطا هذيك ومن بعد crème fraîche و fromage و c'est bon، دخلتها في ال four. هذه هي البنات. بالنسبة للمقبله كما راكم تشوفوا البنات، كي شغل mini tacos بشكل جديد، شكل عصري، يعني ما مشتوش قبل. الشكل كما راكم تشوفوا كي شغل تقسموا الطاكوسه تاعنا على زوز، للرغيف هذاك تقسميه على زوز، ديريه على شكل قرطاس، كي شغل قرطاس عادي. طب تعملي فخوماج هو الاول، تدهنيه هكا، من بعد تعملي قرطاس يلصق في بعضها، اسمه ما عادش يتفتح. حشيته بالدجاج من الداخل وفخوماج، وتزيين ثنا بالفخوماج والمعدنوس. هذه هي البنات برك. ثم نطيبها في ال panineuse ساعة، من بعد كان ندير هذاك الفخوماج تزيين الاخر. انا ما نكتبش عليكم، درتو directement في الطاجين لاني عملت اصلا الكسرة، يسمى هو سخون سخون اللي تحطيت ثم بعد جتني مع الكسرة مع خدمت ضربة واحدة حطيتهم. هذه هي البنات طاولتي المتواضعة، ان شاء الله تكونوا استفدتوا مني. بعد درت من وراها بعد اسمها هذه بعد الفطور، درت محمصة درت زبيب اكحل وزبيب الاصفر هذاك normal، هذاك ومشماش البنات اللي شفتوه مشماش des tranches. بالنسبة للاسم البنات احنا نقولوا لها محمصه، ما نقولوا لها السفه، اسمها كل منطقة وكيفاش. حبيت نوضح لكم برك هذه الفكرة. هذا الفيديو البنات ماهوش تاع النصفيه، غدوه ان شاء الله نحط لكم تاع النصفيه، يسمى تاع اليوم اللي هو تاع اليوم، بعدها هو ماهوش تاع اليوم، هذا تاع امس. تاع النصفيه تاع اليوم نحط لكم غدوه ان شاء الله. وان شاء الله تكونوا كامل بخير ولباس عليكم وسلام.